أنا هذا باريسي قدامي مرتبة. سوري يا صاحبي، بس هيك اللعبة شو أسوي لك يعني؟ هجموا علي مرتين ثلاث جماعتك. السلام عليكم ورحمة الله، تحياتي الجميع، أهلا وسهلا فيكم في قناتي من جديد. شكرا لكم يا أصدقاء على الدعم في الفيديوهات السابقة. موضوعنا اليوم إن شاء الله راح يكون عن معركة الحديد النيزكي، وهي معركة مهمة وبتيجي بفترة الاستراحة بعد كل موسم، وبتتكرر معنا لأكثر من أسبوع، وجوائزها كثير مهمة وممتازة يا أبطال، خاصة للاعب المجاني. وهي الأحداث لازم يحصل عليها بالكامل، يحصل على جوائزها بالكامل حتى يتمكن من تطوير فيلقه بشكل سريع وبشكل مناسب. لا تنسونا يا أبطال من الاشتراك بالقناة والإعجاب لهذا الفيديو. الإعجاب مهم كثير يا شباب، لا تنسونا فيه. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. نبدأ هذا المقطع يا أبطال. معركة الحديد النيزكي. في البداية عندنا المشتركون أربع خوادم، زي ما انتم شايفين عندنا مثلا احنا أربع خوادم، ودائما بكون مشتركين أربع خوادم بتنافس بعضها البعض لتحصل على ترتيب التحالف في جمع النيزك، وايضا انت كلاعب فردي بتحصل على ترتيب شخصي، راح نشرحهم بعد شوي. الان الاهم يا شباب انه انت لما تجمع تحاول تجمع الصناديق بالكامل وتوصل ل 600 الف اذا كنت تجمع بشكل شخصي، واذا كنت بدك تحالفك ياخذ مركز ممتاز فبدك تستمر بالجمع لاكبر كميه ممكنه حتى تحالفك يحصل على مركز جيد. طبعا احنا عندنا فترتين لمعركه الحديد النيزكي، وبتكون عاده يوم السبت. عندنا فتره صباحيه وعندنا فتره مسائيه. الآن الأشياء المهمة اللي راح أشرح لكم إياها في هاي المعركة، راح نشرح الآن نتحدث عنها عن المعركة، وبعدين راح أفرجيكم شرح عملي، حيث أنني قمت بالبث المباشر يوم السبت لمعركة الحديد النيزكي، وراح أشرح لكم بشكل عملي والأخطاء اللي تتجنبوها حتى أنكم يعني ما توقع فيها، وحتى أنك تنتهي من جمع هاي الصناديق، لأنها صناديق مهمة للاعب المجاني وحتى اللاعب اللي بيشحن باللعبة. هاي الصناديق جدا مهمة. على سبيل المثال احنا يا شباب معركتنا في الفادم 970 راح تكون معركة الحديد النيزكي الصباحية. طبعا في الفترة الصباحية بتختلف عن الفترة المسائية، ما راح تحارب نفس الخادم، ممكن تحارب بالخادم الأصلي أو تحارب بخادم آخر. زي ما بنلاحظ هنا هاي المنطقة الدائرية هي المنطقة اللي راح يسقط فيها الحديد النيزكي، وتتحول هاي المنطقة لمنطقة الجمع. الآن يا شباب النقل على المنطقة هاي بكون وقت المعركة، بس تبدأ المعركة مباشرة أنت بتنقل. الآن يا شباب معركة الحديد النيزكي زي ما حكينا أربع خوادم تشترك مع بعضها البعض، وفي عندنا احنا أهم شيء نحصل على هاي الصناديق اللي بتحتوي على إيش؟ بتحتوي على نقاط الشرف. إذا نلاحظ هون في الصندوق الأول بيعطيني 1000، والصندوق الأخير بيعطيني 5000. طبعا كل الصناديق فيها كمية معينة من نقاط الشرف. هاي نقاط الشرف بإيش نستفيد منها؟ نستفيد منها إنه احنا نشتري المخطوطات من متجر الشرف. بالتالي أنت لما تضيع على نفسك هيك حدث، أنت قاعد تضيع على نفسك نقاط شرف، قاعد تضيع على نفسك وتاخر نفسك بتطوير المعدات. فكل شيء باللعبه هاي يا شباب من احداث مرتبط بعضه البعض، اذا اهتميت بهاي الاحداث انت راح تطور نفسك بشكل سريع وبشكل ممتاز. الان نتحدث عن ترتيب التحالف. ترتيب التحالف يا شباب بيعتمد على كميه الجمع اللي انت جمعتها. هون احنا حكينا الكميه اللي لازم، اقل كميه لازم تجمعها حتى تفتح جميع الصناديق 600 الف. انت اذا مثلا جمعت مليون، جمعت مليونين، انت بتفيد تحالفك بالترتيب. جميع اعضاء التحالف تنجمع الكميه اللي جمعوها مع بعضها البعض، وبالتالي بحصل التحالف على ترتيب معين. طبعا ترتيب التحالف له جوائز، جوائز مهمه جدا لجميع اعضاء التحالف، من ضمنها نقاط الشرف وصندوق الزينه. مثلا في حالتنا احنا حصلنا على المركز الاول كتحالف، فاخذنا 3 صناديق زينه وشرايح سلاح حصري وموارد، واخذنا ايضا نقاط الشرف. هاي نقاط الشرف 20000 تقدر تشتري فيها مخطوطتين. وعاده يا شباب فتره الاستراحه هي فتره ذهبيه انك تجمع فيها الموارد، تجمع فيها التسريعات، وتجمع فيها نقاط الشرف لحتى تطور فيلقك، تطور القلعه، تطور التقنيه عندك. فكل شيء مرتبط ببعضه البعض. ونقاط الشرف من اهم الاشياء اللي احنا بنحاول نحصل عليها باللعبه، بالاضافه الى ميداليات الشرف. تختلف نقاط الشرف عن ميداليات الشرف. الان نيجي على الجوائز الشخصيه والترتيب الشخصي. طبعا انت جمعت مليون، مليونين، انت بهاي الحاله بتحصل على ترتيب شخصي ممتاز. طبعا راح نحكي عن العوامل اللي بتاثر انه كيف ترتيبك الشخصي يختفي، وكيف انك تحافظ على ترتيبك الشخصي. الان مثلا الترتيب الشخصي بيعطينا شغله مهمه كثير اللي هي ميداليات الشرف، اللي بتمكننا من تطوير تقنيه زي تقنيه القوات الخاصه، زي الحصار وعمل الدفاع والتخصص والتقنيات القادمه. فهي ميداليات شرف جدا مهمه يا شباب، واحنا شرحناها في فيديو التقنيه وشرحنا اهميتها.
الآن هذا هو الترتيب الشخصي، وهذا ترتيب التحالف. الشرح العملي يا شباب إن شاء الله إني أقدر أفيدكم فيه. راح أفتح طبعا اللي هو أنا بثيت اللعبة على البث المباشر، وبالتالي راح أفتح البث المباشر وأحكي لكم عن الأخطاء اللي أنا وقعت فيها، وأحكي لكم عن المشاكل اللي تتجنبوها لحتى إنك تتمكن من انتهاء من جميع الصناديق. وعندك فترتين، فترة صباحية وفترة مسائية، وبالتالي بتقدر تجمع براحتك. راح نحكي ده الشباب اللي تحب تجمع وهي حاطة درع، بإمكانك تجمع وأنت حاط درع، لكن في مناطق معينة وفي لها ضريبتها برضو، إنه أنت راح تجمع حقول صغيرة بس. بالتالي ننتقل الآن للشرح العملي يا أبطال، وبسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا على الله. الآن الشرح العملي يا شباب. الآن بدأت المعركة، وأنا راح أنتقل للخادم اللي فيه معركة الحديد النيزكي، ونشوف كيف راح تكون الترتيبات وكيف راح يكون الأداء. الآن انتقلت طبعا، هون بلش أفحص المنطقة وأتفرج. طبعا هون إذا بنلاحظ يا شباب، إذا بنلاحظ هون في عندي اللي هو الحقول الزرقاء. هاي الحقول الزرقاء اللي هي بتنافس عليها الحيتان واللاعبين الأقوياء. بإمكانك أنت تأخذ منها، لكن راح تعرض نفسك للهجوم من الحيتان بشكل مستمر. بالتالي احنا بنتجنب هذا الشيء، وخاصة أول ربع ساعة وأول 20 دقيقة. الحدث عبارة عن معركة لمدة نصف ساعة، تمام. فأنت بدك تتجنب إنك أنت تتعرض للهجوم بداية المعركة، وتحاول إنك تجمع أكبر قدر ممكن، وتحاول تحصل على صناديقك في بداية المعركة. طبعا هون أنا بالفيديو بث مباشر يعني حاولت أركز على بعض الأمور وأشرح أثناء البث يعني بعض الأمور حتى إنه يتجنبوها الشباب اللي كانوا بيشوفوني على البث، ويقدروا يلعبوا المعركة. طبعا يعني مهم جدا إن أنت يكون في عندك تكتيكات لحتى تتجنب إنك تخسر الكمية اللي أنت جمعتها. لكن هسه بنحكي عن الخسارة والربح، يعني بالنسبة لموضوع الخسارة ما بيخوف كثير، الأهم إنك تجمع. الآن أنا اخترت منطقة هادئة اخترتها لحتى أنزل فيها. طبعا هون نلاحظ أنا أرسلت الفريق الثاني والفريق الثالث. الآن يا شباب ليش أرسلت الفريق الثاني والفريق الثالث؟ خليت فريقي الأول في حراسة القاعدة. طبعا أنا إذا بدي أرسل الفريق الأول أحاول أرسله على حقل قريب، وأحيانا تنجبر إنك أنت بترسل الثلاث فريق، لكن خلي عينك على القلعة تبعتك بحيث إنه ممكن تتعرض لهجوم بأي لحظة. ودائما يا شباب تجنبوا الهجوم بداية المعركة. حاول إنك تلعب بالبداية إنك تجمع الحديد النيزكي حتى إنك تتمكن من فتح الصناديق. طبعا هنا نلاحظ يا شباب إنه نزل عندي الحقل الكبير. الآن الحقل الكبير طبعا فيه 1500، والحقل الكبير أهم جدا من الحقول الصغيرة. الحقول الصغيرة بتجمع فيها، لكن متى بتجمع بالحقول الصغيرة؟ لما ما يكون في عندك حقول كبيرة. بالتالي بدل ما تضيع وقتك وانت جالس بالمنطقة على الفاضي، فانت بتودي جيوشك على الحقول يجمع بالحقول الصغيرة لحد ما يطلع عندك حقل كبير. الآن طلع عندي أنا حقل كبير، فوديت فيلقي مباشرة. شوفي شو صار عندي هون. الآن احنا لساتنا بداية المعركة، نزل لاعب هون وودى فيلقه على الحقل الكبير. الآن أنا تجنبت الهجوم عليه، مش لعدم مقدرتي، لا، بقدر أنا أهجم عليك وأخذ النسبة الموجودة عنده، لكن أنا ببداية المعركة ما بدي أشخصنها مع الخصوم، بحيث إني أنا ما أقدر أخذ راحتي بالمعركة وما أقدر أجمع. أنا معي نص ساعة فقط لحتى أجمع 600,000، وبالتالي أنا بدي أتجنب الهجوم بداية المعركة وأركز إني أنا أجمع بالحقول. عادي أخذ الحقل مش مشكلة. شوف الآن أنا وديت جيشي الأساسي على حقل قريب، بحيث إذا تعرضت لهجوم ممكن اللاعب يكون أضعف مني، وبالتالي أرجع فيلقي الأساسي على القائد حتى أدافع عن القائدة وما يقدر ينهب مني الحديد النيزكي. طبعا أنا تعرضت لهجوم وبعد شوي بتشوف. طبعا في معلومة مهمة يا أصدقاء، نشوف هون على اليسار ببين عندك رقم. طبعا هذا الرقم هو عدد الصناديق اللي أنت فتحتها. مثلا كان رقم 1 أنت بتكون فاتح صندوق، كان رقم 2 أنت بتكون فاتح صندوقين، فلحد اللي هي 9 صناديق أنت بتفتحها في المعركة. وبالتالي يا شباب هذا الرقم ببين عندي عدد الصناديق فتحتها. الآن المعلومة المهمة اللي أنا بدي أوصلكم إياها، أنه أنت الآن جمعت مثلا x3 x3 x10. إذا أنت خرجت خارج منطقة الحديد النيزكي، الترتيب الشخصي بروح عليك. الترتيب الشخصي بتأثر برضو على ترتيب التحالف، لكن الصناديق ما بتروح عليك. الصناديق مجرد ما فتحتها خلاص انتهى الموضوع. وبالتالي إذا أنت تعرضت للنهب، حاول أنك أنت تطلع من المنطقة. في عندك نقل مجاني كل 5 دقائق، وتختار منطقة مناسبة تناسبك انك انت تجمع فيها. دائما المناطق القريبة من العاصمة فيها اللي هي الحقول الزرقاء، وفيها حقول كبيرة، لكنها منطقة خطيرة. وبالتالي انت كلاعب متوسط بالقوة
حاول تتجنب هاي الأماكن. لكن إذا كنت حوت ولاعب ما شاء الله عليك يعني انزل بالمناطق هاي واجمع براحتك، لكن حاول تاخذ مكان شوي بعيد عن العاصمة مش كثير، يعني يكون متوسط، وإنك تحافظ على الكمية الموجودة عندك. تعرضت للهجوم حاول إنك تنقل على مكان ثاني وتحافظ على الكمية اللي موجودة عندك لحتى تاخذ ترتيب شخصي. إذا كان ما بهمك ترتيب شخصي وإذا كان اللاعب اللي قدامك أقوى منك بكثير، لا والله ارجع على الخادم تبعك واخسر الكمية. لكن أهم شيء إنك أنت ما تخسر الجنود، لأن الجنود عندك مهمين جدا يوم السبت، أنت بتحتاجهم بالمعارك وبتحتاجهم. عندك فترة صباحية للحديد النيزكي وفترة مسائية، بالتالي الجنود أهم بكثير. لكن أهم شيء أنا أفتح صناديق الموجودة عندي، 9 صناديق لازم أفتحها. طبعا نلاحظ هون يا أصدقائي أنا تعرضت للهجوم من قبل هذا اللاعب. هذا لاعب حوت وقوي فيلق 81 مليون، فأنا تعرضت للهجوم وكان عندي فيلقين داخل القاعدة وعندي فيلق وديته على حقل خارج القاعدة، لأن هذا اللاعب هجم علي وعشان ينهب الكمية اللي عندي. كان عندي اكس 6 لكن الكمية اللي هون ما بتتأثر، اللي موجودة في الصناديق الأساسية ما بتتأثر، اللي بتأثر كمية الترتيب الشخصي اللي أنت جمعتها. الآن هذا اللاعب نهبني، قدر يدبل علي 3 مرات، المرة الرابعة انحرق الفيلق، يعني نزل كمية الجنود اللي عنده انحرق الفيلق. طبعا عبالي المستشفى، وهون أنا يعني واجهت مشكلة. إذا هذا اللاعب يعني ظل يهجم علي بهاي الطريقة أنا هون راح أخسر جنود وراح أخسر الترتيب الشخصي في معركة الحديد النيزكي، وبالتالي أنا هون قررت إني أنقل على مكان ثاني داخل المنطقة بحيث إني أنا يعني ما أتعرض للهجوم وأحاول أتجنب الهجوم قدر الإمكان. طبعا مشكلة النقل يا شباب إنه أنت إذا كانت مهنتك مهندس، إذا كان الفيلق خارج القاعدة ما راح تقدر تنقل مباشرة، وهاي مشكلة كثير كبيرة الصراحة. فإذا اللاعب ظل يهجم عليك باستمرار وما قدرت إنك تصد هجمته، يعني هون راح تخسرك جنود، راح تخسرك ترتيب شخصي. فيفضل إنك ترجع للخادم الأصلي وبعدين ترجع لمنطقة تحديد النيزك. للأسف يعني راح تخسر ترتيبك الشخصي، لكن المهم إنك أنت ما تخسر جميع الجنود موجودين عندك بالقاعدة، بحيث إنه أنت يعني تقعد أسبوع كامل لحتى تدرب معسكر وتعبي معسكرك، وفي يوم السبت في معركة زي هاي معركة يعني لازم تكون حذر فيها إنك ما تخسر كل جنودك، لأنه في عندك مهمات ثانية بالجنود راح تستخدمها، وفي عندك مرحلة مسائية. فيفضل إنك طبعا تلعب المرحلتين. أما رائد الحرب، رائد الحرب إذا كان فيلق وخارج القاعدة بيقدر ينقل وما عنده أي مشكلة لغاية 5 مرات. إذا كان فيلق خارج القاعدة بيقدر ينقل. فبالتالي يفضل يكون النقل لرائد الحرب داخل المنطقة حتى إنه ما يخسر الترتيب الشخصي. نكمل الآن الفيديو. طبعا الآن نقطة مهمة كمان يا شباب بحب أشرح لكم إياها. أحيانا التحالف كلياته بنزل في منطقة واحدة حتى يحموا بعضهم البعض. هذا إشي ممتاز، لكن فيه له سلبيات. شو سلبياته؟ سلبياته إنك أنت لما تيجي تودي جيشك على الحقل تلاقي زميلك ودى الجيش تبعه كمان، فبصير هون في يعني حساسية، بصير في مشكلة إنه ما بتقدر أنت تجمع وأصحابك حواليك. تمام، ممكن يكون شخص شخصين توزعوا حالكم على الحقول، لكن لما يكون عدد كثير كبير بهاي الحالة أنت ما راح تقدر تجمع الكمية المطلوبة. أنت هاي يعني الإنجاز هذا هو إنجاز فردي في الأول والأخير، فأنت بدك تهتم أنك أنت تجمع الكمية المطلوبة منك. فحاول أنك تبعد تأخذ أماكن ثانية، وإذا كان في لاعب مخصص فقط للهجوم بإمكانك ترسل له موقع لاعب مثلا بهجم عليك بكثرة يكون أقوى منك، لكن أنت إذا بتقدر تصده ما في أي مشكلة. نقطة مهمة يا شباب للتحالفات، أنت بإمكانك تعمل هدنة مع خصم مبارز التحالف أثناء معركة النيزك، حتى يعني ما يصير في قتال أثناء المعركة وتخرب على نفسك وتخرب على التحالفات الثانية، بحيث أنه أنت تجمع الكمية المطلوبة منك بدون أي مشاكل. طبعا هون أنا بنهاية المعركة قاعد أهجم حتى أجمع الكمية اللي ناقصة علي. طبعا هون فتح 8 صناديق وضايل لي صندوق واحد، فهون بدأت أنا بالهجوم على الأشخاص الآخرين آخر كم من دقيقة حتى أجمع الكمية المطلوبة مني واستفيد من حدث النيز. نقطة مهمة يا شباب هون، الشباب اللي بتحب تجمع وهي حاطة الدرع في الفترة الصباحية أو الفترة المسائية، طبعا أنا ما بنصح بهذا الشيء، بنصح يعني إنه أنت في واحدة من الفترات تكون فاك الدرع. عندك هنا الخط الأحمر، ورا الخط الأحمر أنت بتقدر تجمع وأنت وأنت حاط الدرع، لكن على ما أعتقد تقدر تجمع بس الحقول الصغيرة. أما الحقول الكبيرة مجبور أنت تفك الدرع حتى تقدر تجمعها. فبالتالي أنت فقط تقدر تجمع الحقول الصغيرة، والحقول الصغيرة يعني ما بتعطيك هذيك الكمية. والنصيحة الثانية كمان انك انت الفترة الصباحية جماعة وخلصت وامورك طيبة واخذت ترتيب. الفترة الثانية حاول انك انت تنزل بدرعك
وتجمع بالحقول الصغيرة، وأيضا أنك تساعد زملائك، يعني تودي تعزيز لزملائك وما تفك درعك عشان أنت يعني تقدر تحميهم، لحتى تقدر أنك أنت تحمي زملائك وبنفس الوقت أنت قاعد تعزز ترتيب التحالف في معركة الحديد النيزكي. فهاي هي يعني المعلومات، إن شاء الله إني ما أكون نسيت شيء، لأن نحاول قدر الإمكان نغطي أغلب الأمور. حدث جدا رائع صراحة يا شباب. عندك فرصة أنك أنت تحصل على المخطوطات وتحصل على موارد وتحصل على أشياء ثمينة جدا من هاي الأحداث اللي موجودة في اللعبة، وبالتالي تطور فيلقك وتصبح أقوى. الاهتمام بالأحداث مهم جدا يا شباب. المهم أنك أنت تهتم بالأحداث بشكل مستمر ومناسب، خاصة للاعب المجاني. اللاعب المجاني بيحتاج أنه يهتم بهاي الأحداث بشكل مستمر لحتى يحصل على هاي الجوائز، بحكم انه ما بيشحن الحزم الكبيره، ما بحزم تطويريه، وبالتالي بيحصل على الموارد اللي بيخليه يطور فريقه من هاي الاحداث. وهذا حدث مهم جدا وحبيت اشرح لكم اياه. ان شاء الله ما اكون قصرت معكم، وباذن الله تعالى الشروحات القادمه ستكون افضل. حياكم الله جميعا وشكرا لكم على مشاهده هذا الفيديو. لا تنسون من الاعجاب لهذا الفيديو، وشكرا لكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.